السلام عليكم، حيا الله الأحباب الكرام، نتمنى الله تعالى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا هاد ال pièce هادي، جبنا واحد الأخ من كازا، باقا cinquante لا أصلها سولانك 46، باقا cinquante. غادي نحلوها وغادي نبريباريوها ونكبروها. كما تلاحظوا الآن هي باقا cinquante. حيدنا البلاستيك هنا، ملي حليناها بيستون ديال cinquante قداش؟ 49، يعني ما غادي يحرك والو هاد الموتور، ما خاص ماشي ما خاص والو، ما غادي يحرك حتى شي لعبه. ومركبين لها pneu 36 اللور، هي cinquante ومركبين لها pneu 36 اللور، يعني الموتور ما غادي يتحرك ما والو. هنا ملي جبنا لها ال pack، كما تلاحظوا pack 110 origine، بيبا، زيت موتيل. الفرق كما تلاحظوا هو قدامكم، واش هذاك البيستون هو هذا البيستون هذا. هنا من بلاصة السيلندر، هادي دو السيلندر غادي نبلاصيوها. دابا غادي يزيد كاع يولي موتور اخر عاوتاني، ميبقاش عاوتاني. اما ال cinquante، هي ملي كتكون cinquante كيخصو يكون فيها pneu اللور 44 وقدام 13 ولا 12 ولا 45 اللور، وهي هما خلاوها cinquante وركبوا لها pneu اللور 36 و 14 قدام. الموتور ما محرك والو، فاشل. وحيد على قبل التزعزيع، زعما فيه تزعزيع خفيف، تشتو ليه البرونات وداكشي ديالو، وفي نفس الوقت راه الموتور ما والو. هو ال maximum ديالو ملي تيكون الموتور فيه باقي cinquante على اصلو اللي قدام cylindre culasse، كيكون فيه pneu اللور 44. مني كتركب ليه ال pack خصو يحيدو ال pneu ديال 44 اللور وتركب ليه 36 اولا 37 اولا 35، وعاوتاني كيبقى اختيار، كاين تيركب 14، كاين بيركب 15. بحال دابا هكا ملي غدا ملي ردينا ال pack 110، 36 خدام عليها. هنا بيبان الموتور مفورسي ومقعد وماشي ما فيه لا تزعزيع لا والو. هنا تلاحظوا من بلاصة ال culasse. يطلع داكشي على حقو طريق ان شاء الله تعالى. داكشي الاخر يدي يحطو في الدار على الوقت، بغا هو شي لعبه شي نهار بارد cinquante، راه الدار حالو ساهل، داكشي كلشي يرجع كما هو. تكون شي حمله ولا شي حاجه. وهاد الشيء راه هما هادشي راه بالمعرفة ديال المسؤولين، راه داخل الموتور اصلا هو مهيئ 110، ماكينتو كلها 110، تيجيو حتى لقدام cylindre culasse تيردو cinquante غير باش تسمى ان راه cinquante، وما كاملاش cinquante اصلا، ما كاملاش حتى 49، ما كاملاش. هنا غادي نمارشيو نعاودو نريغلو ال soupape في ال départ. هنا ملي ريغلنا غادي نبلاصيو البيبا، هنا ملي بلاصيناها غادي نخويو الزويته، نبلاصينا الشاكمه وداكشي، نخويو الزويته. احسن زيت موتيل 5000، 5100، 7000، 7100 على حسب الجيب ديال المواطن. هادي 5000 راه مزيانه البار ديالها. هنا غنديرو لها marche. واش تيخليوها الدور، قلبو الزويت واش طالعه مزيان. تلاحظوا الزيت راه طالعه مزيان. ال test ديال الزيت هذا واش كنقلبو الزيت واش طالعه ما طالعاش. داكشي غيطول على حقه وطريقه مزيان، كيعطيها واحد 3 ايام تريكل تريد على حقه وطريقه، ديك الساعة ماشي مشكل يجر. هاد البوانيات هادو غنردهم ليها sport، ولا هاد البوانيات في الاحمر و les leviers ديال ال frein في الاحمر. هما غادي يركبو هاد اللعيبات هادو يجيو معايا. سلام. هنا ملي فينينا تلاحظوا ندير لكم ما تسمعوا الصويت. دابا اللي ولا موتور، دابا ملي ولديه يهز عليه كيبغا ويكلف كيبغا ويطلع طلع. اما هذيك السايكو راه ما غادي تطلع حتى من ما تقلعي حتى من ال départ، ما تقلع والو. ما تنساوش تدعمونا كما العادة، وما تنساوش تصليو على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بارطاجيو مع الخوت الحباب والفائدة إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.